ما تخرطشت. نلعب لها red red كأني. يا رب تجي. السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. وياكم رايد من جديد. شباب اليوم جبت لكم فايتات اسطورية خطيرة من البث المباشرة، تخليك تفز يعني وترتعب، بدك تقول يا معود شو هي رايدر، هدي هدي علينا شوي بالمقاطع. شباب كثير ناس تطلب مني، تتمنى شو يا معود؟ تتمنى زربة علي؟ مين انا اللي تتمناني؟ اخواتي كثير ناس تطلب مني game كامل من النهاية للبداية، اللي يشوفوا شلون بلعب، شلون عم بجيب كلات، شلون عم بجيب. شباب انا الفيديو الكامل اللي بيعجبني وبعرف انه انتم رح تحبوه بنشره، اما الجيمات في مرات انا اربح جيمات تكون بيض، لا باخذ منها فايتات الحماسية مثل هدول وبنشرها. وحبيبي والله، وانا بتمنى دعمي بخمس كم like بدك يا ريدي؟ 500 الف like. حبيبي والله، وانا بترككم على البيض ومشاهدة ممتعة. انا لازم الناس لا. اوه اوزي لك، سعد الدين الاوزي يا اخي. الاوزي لما تجيك من البداية حياة ثانية والله، حياة ثانية. حياة ثانية يا اخي، حياة ثانية الاوزي. ولا مش هيك، لا الدلال معناته اليوم مدللين ولا شو. بس هدول طلق لايش؟ ايش موقع بالعرب ما اعرف. طلق الاخضر. بس شو البيض؟ معناته النت معناته جلتشات هي، طالما ينزل النت هيك. طيب الخوذة. طب انا طلعت بدي اجيب الخوذة، ما بدي اجيب الذهب. شو دبش؟ لك يا بعد قلبي يا حبيب، لك عمري الحبيب. قلنا نصيده، قام زربة هيك صيده والله زربة. أعوذ بالله منكم، أعوذ بالله منكم. سموك، الحمد لله أنا سموك. لك الموت. لا لك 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 الدنيا كلها كوم، لك هذا ال bot اللي نزل كوم تاني. فكرت يعمل لي ردة فعل والله، فكرت ال bot يعمل لي ردة فعل قسم بالله. بيض كتير ايش كل ما هذا طلع. عم يتجمعوا وليه على طول؟ لازم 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 احمي ند، لازم ادرس الند، لازم ادرس الند وتكون خطيرة وحقيرة، فهمت شلون؟ يلا يا يا ما في frame، ما في frame، ما في frame. Yes. يسعد سماكي، يسعد سما الجلitchات، لك يسعد دينك PUBG Mobile. والله ما glitch كان فرمني والله. بدي درع، يسعد ديني درع. لكم يلعبوا. شو كل شوي نلعب دم. ضاركم شو لعيبة والله لعيبة. وين الرقصة؟ وين الرقصة؟ هزله هزله هيك، اعطيه اعطيه اعطيه، تا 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 تا، هي هي تز. والله نتفه من رقبته والله، من رجله والله. لك اوه شايف قدامي. لا يا بيض لا يا بيض، يا لك الواحد دمجني. لا يا بيض، عرفت والله، والله العظيم يا شباب بدي اقول لكم شغله بس، لما انا باش عليه هو، لما يعني لما بطلع عارفان ما راح يدمجني ولا طلقه، لاني شفته خالع شي ب10 هو، فهمت شلون؟ هاد ماشي وماشي مستقيم، يعني الخط عنده ال aim مستقيم، يمشي هيك مستقيم، يعني اذا بطلعت ما ينزل، يتكاسل ينزله، يقول لك قالها شوي قدرة قادر ما شوف لها رايدن قام وقف، قام ايش طلع الرايدن انبطح. فهمت شلون؟ هي هي انظف هيك تلاقي لك. شرفكم واحد لحاله تروح على بيت صعب، على بيت صعب، كله راعي بيت صعب، شو وضعه؟ كليك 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 كليك. يا عليك شو قاسي. اوه أربعة، اوه أربعة. والله كتار. لا لا، شو بدك تفوتوا له؟ شو بدك تنزلوا له؟ لازم بشو. بيضة ورغيف. قدامي خلانا ها. شو كمل؟ ساعدني. يلا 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 يلا. أوه. عشت والله معلم بالاحضان. عشان والله اجتها بالاحضان، والله اجت بالاحضان.